خوتي وخواتاتي العزاز، الناس الزوينين، وليدات وبنيات الدار الكبيره، والله القسم الا كتفرحوني باللايكات ديالكم، بالتعاليق ديالكم، الدعوات ديالكم. الله يحفظ لكم وليداتكم من شر الخلق. شكرا بزاف، حسبتوني بحال ولدكم، حسبتوني بحال خوكم. الله يرحم لكم الوالدين، وشكرا على الدعم اللا مشروط ديالكم. وبما ان هاد الفيديوهات عجبوكم، فانا المهم غادي ن partager معكم شنو اليوم شنو شريت. شي حويجات خديتهم للدار، شي حويجات المهم خديتهم للمدام. داكشي اللي غادي يبان نقدر نبينو غنبينو، شي حوايج اللي ما نقدرش نبينهم ما غنبينوهمش احتراما للمشاهد. كاين شي حوايج ما كاين لاش نبينوهم، راكم فاهميني بلا ما نزيد نهضر بزاف. المهم اول حاجة خديت للمدام واحد ال sac، ما وصاتني ما والو. هذا خديته، كنت مشيت لكازا كان عندي واحد الغرض في المعارف، دزت للزيراوي وانا كنتمشى تمايا تما حدا الزيراوي، تمايا فين كاين تما داك، كاين الزيراوي بولفار انفا، الوسط ما بين بولفار انفا والزيراوي. لقيت واحد السيدة كدير، اقسم بالله ما اشهار، والله القسم الا مخلصوا فلوسي، ولكن المهم ماشي مشكل. هاد سميتها زينب كويغ، زينب كويغ. المهم انا غادي نوريكم ال sac كيفاش داير. المهم كيجي في هاد ال sachet بحال هكا، بحال هكا باش حيت ديال الجلد ماشي بلاستيك. هادو la marque ديالهم، فيه الثمن بلا ما نقول الثمن ما والو بلاش. المهم خديت هاد، هو راه كرونه، المهم هو في الواقع ماشي بحال في الكاميرا، ماشي ما كيبانش بحال هذا. كارت باش ما يبقاش. المهم ريحه الجلد، فيه هاد الجويب هنا وفيه واحد نرجع ليه هذا باش يبقى مقاد. هذا sac. اجي نشوفو شنو عاوتاني خدينا. اجي شوف، خديت هاد جوج طوابل هادو ديال العود لل séjour. المهم انا غادي نوريهم لكم هكا. شوف في هاد ال design، علاش؟ لان ال meuble ديال التلفازه في هاد اللون، هادي صغيرة، هادي عالية عليها، هادي الرجلين ديالها طوال شوية. شفتوا؟ المهم قولوا لي الراي ديالكم، صحاحين وكلشي مزيانين. حتى الثمن خدي جوج ب 300 درهم الوحدة، 600 درهم. لا غلا على مسكين، كيتمونطاو تيتفكوا لهم الرجلين تيعاودوا يركبوا كلشي. المهم انا غادي نوريكم كيفاش تيجي. بلاتي ندور التليفون ونوريكم. نتوما خوتي شفتوا كيفاش كيبانوا هادو؟ راه جوج، يعني هادي مع هادي تقدروا ديروا ليها بحال هكا، تجي بحال هكا. تقدر شفتوا بحال هكا، بحال هكا. المهم كتلعبوا بهم كيف ما بغيتو. انا خلاص ضروري غير شفتوا، وداك الصح ديالهم مزيانين وصغارين وما يشدوش l'espace، فهمتوا؟ اما sinon الا بغيت كاع ندخل هذه هنا، شوف بلاتي. المهم لعبوا بهم كما بغيتو، 600 درهم لا غلا على مسكين. المهم تتقولوا لي الراي ديالكم في التعاليق. المهم انا غندوز نوريكم اشنو خديت عاوتاني. المهم نكمل لكم. وخديت جوج من هاد المخاد هادو. المهم انا معايا التليفون كيبان مقلوب. المهم ديال Dolidol، هاد المخاد هادو خديت منهم جوج وجوج اخرين، هادو مزيانين، هادو مزيانين باش يجيو مع دوك الغشاوات ديال ال couvre-lit، هادو يجيو مخيرين كاع. هادو شوية هادو confortables زعما في النعاس. انا نوريكم الاخرين اللي خديت كي دايرين. المهم بلاتي انا جاي. خديت هادو عاديين، و déjà عندي انا المخاد، ماشي ما عنديش، عندي هادو خديتهم زعما جدادين وصافي. المهم باش نديباني بهم وصافي. هادو تا هما خديت هاد ال moule لواحد السيدة وصاتني من اوروبا، غنصيفطو ليها. ها انتم راه باقي بداك لاصقه فيه ديك. هذا خديت هذا عندي بحال اللي عندي انا. ها لا فين هو كاع؟ حيت عندي انا خوب هذا فين غبرتو كاع. المهم خديت هذا ما كيدير 79 درهم ولا ما عرفت شحال. المهم شنو عاوتاني؟ داك الدقيق ديال الشعير اللي قلتو ليا ها هو هنايا مغربل وناضي، ريحته زوينة واعرة. ايوا صافي هادشي اللي كاين. خلاص اليوم مشيت شديت ال rendez-vous عند العدول. ضروري خاصك ال rendez-vous، ما يمكنش ما تشدش ال rendez-vous. صافي دار حدد معنا النهار اللي غنديروه فيه l'acte ان شاء الله باذن الله. ديت انا الوريقات وداك الشيء، دات السيدة حتى هي الوريقات ديالها وداك الشيء. كان ضروري خاصنا نمشيو عنده، عطيتو l'avance. المهم الصراحة هو استاذ الله يعمرها هذا، كنقول لي استاذ بحكم انه عنده دكتوراه في الشريعة وداك الشيء، اللي واحد عدو الله يعمرها هذا ظريف وتعامله مزيان وتيهضر زوين وتيعطي نصائح، ومهم يعني انسان طيب، فهمتوني بما تحمله الكلمة من معنى. تحياتنا ليه. الا بغاني دابا نبارطاجي سميتو والعنوان ديالو اللي بغى يتعامل معاه. ايوا يا خوتي واحد الحرارة وواحد الصهد، اش غنقول لكم، لا اله الا الله. المهم هادو من بين الامور اللي درت اليوم. صافي هادو الورقات خاصني نجمعو نغبرو في واحد البلاصة. ايوا صافي هادشي اللي كاين. خليت لكم الراحة ودوزو بخير، وشكرا على اللايكات ديالكم، شكرا على التشجيعات ديالكم. وها حنا غاديين في الاستعدادات. الروينه عندي في الدار، الروينه والبلباله، ما نعاودش لكم. واحد الصالون كيركز على رجل وحده. المهم غادي نمشي نشوف داك الصالون تا هو شنو خاصو ونرجعو من بعد. صافي دوزو بخير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.